وهو على كل شيء قدير والحياة وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما في خلق الرحمن والتفاوت العلم ثم العلم بينا طريق البصر قاسما ولقد من السماء فيها المصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدناهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم بئس المصير اذا القوا فيها سمعوا لها شهيقا وتذكروا كذلك وزينا كلما القي فيها فوج سالهم خزنتها لم ياتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء الا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في اصحاب السعير فاعطوا بذنبهم فاسقا لاصحاب السعير ان الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفره واجر كبير واسروا قولك بهوله انه عليم بذات الصدور الا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والذي جعل الارض خيرا فامشوا في مناكبها وادعوه برزقه اليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم ربكم تأخذون أأمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فتعلمون ولا تكذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقول ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أما هذا الذي هو الجند لهم ينصرون من دون الرحمن يخافون تأخذون أما هذا الذي يرزقكم من السماء رزقا يأتي ويؤتي ونصره أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السماء والأرض والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض بغير ويقولون على هذا إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير فلما رأوه فتمسوا يأكلون الذين كفروا وإنما الذين كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أنزل الله وهم على أو كافرا فمن به كافرا عذاب أليم قل هو الرحمن وآمنا وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله صمد الذي لم يلد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله صمد الذي لم يلد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله صمد الذي لم يلد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أوحي إليك وما أوحي من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك لا مبدل لهم أولئك هم المفلحون ما كان محمد وما أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
दुनिया में जो कायम तेरे मंगतों का भरम है, दुनिया में जो कायम तेरे मंगतों का भरम है, दुनिया में जो कायम तेरे मंगतों का भरम है, या खाजा कमरोदी तेरी, या खाजा कमरोदी तेरी निस्बत का करम है, यूं तूने नवाजा है मुझे अपने कर्म से, यूं तूने नवाजा है मुझे अपने कर्म से, मेरा ये अकीदा है कि मोहम्मद का करम है, क्या मेरा भी कमिल पीर पठान या खाजा शाह सुलेमान, कमिल पीर पठान या खाजा शाह सुलेमान, मैं तेरे कुर्बान या खाजा शाह सुलेमान, किबला है लगता है हो नूरे, किबला लगता है हो नूरे, शम्सी का मर्द है ज़हूरे, शम्सी का मर्द है ज़हूरे, तेरा है सब फैज़ान या खाजा, तेरा है सब फैज़ान या खाजा शाह सुलेमान, कामिल पीर पठान या खाजा शाह सुलेमान। चलावे कछिर पानी मुनव्वर नेहरी
सुनने नूरे मोहम्मद की अदा बहानी अदाए तेरी आजी يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو
عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق القائم المسبح له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة يؤمنون أولئك لا هدى بربهم وأولئك هم المفلحون. ما كان محمد وما أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واقعي رحمتك يا ارحم الراحمين. भाई अपने मोबाइलों का जेबों का खास ख्याल